في أحد الأيام، وبينما كان هناك تاجر نصراني مشهور بالرحلات التجارية البحرية يدعى تميم الداري، ركب مع 30 رجلاً من لخم وجذام في سفينة بحرية لعبت بهم الأمواج لمدة شهر كامل في عرض البحر. مع اقتراب غروب الشمس كانت الأمواج تضرب السفينة بعنف والبحر يهدر من حولهم. بدأ الرجال يتقاذفون يمينا ويسارا في محاولة للتشبث بالأمل وسط مياه لا نهاية لها. الجميع كان ينظر إلى الأفق باحثين عن بارقة أمل أو نجاة. في أحد الأيام العاصفة ظهرت لهم جزيرة غامضة. كانت أمواج البحر تدفع السفينة نحوها كأنما تجذبها قوة خفية. عندما اقتربوا من الشاطئ تسللت إلى قلوبهم مشاعر مختلطة بين الأمل والخوف. الأرض الصلبة بدت وكأنها تحمل أسراراً ثقيلة، وصوت الرياح بين الأشجار الضخمة كان ينذر بوجود شيء غير طبيعي. بدأ تميم ورجاله يتجولون بحذر في الجزيرة، يبحثون عن ماء أو دليل على وجود حياة، لكنهم فوجئوا بمخلوق غريب خرج لهم من بين الأشجار. كان جسده مغطى بشعر كثيف حتى لم يتمكنوا من تمييز ملامحه، ولم يعرفوا رأسه من دبره من كثرة الشعر. بادر أحد الرجال وسأل بخوف: من أنت؟ رد المخلوق بصوت عميق: أنا الجساسة. كانت في نبرة صوته تحذير غير مباشر، كأنهم على وشك اكتشاف شيء لا يجب أن يكشف. تجمدت الأجساد وتصادمت النظرات بين الرجال، وسألوه بصوت متردد وبحذر: ما الجساسة؟ لكنها تجاهلت السؤال وقالت: اذهبوا إلى الرجل في الدير، فهو ينتظر أخباركم بشوق شديد ولديه ما يخبركم به. وسمت لهم رجلا من بينهم ففزعوا منها ولم يأمنوا أن تكون شيطانا. كانت كلماتها مليئة بالغموض، تلوح بنهاية مجهولة ووعد مبهم، لكن شعور الفضول وهو أقوى من كل مخاوفهم دفعهم إلى المضي قدما بخطى مسروعة وقلوب تخفق. تقدموا حتى وصلوا إلى الدير القديم، مكان يبدو كأنه نزع من قصص الأساطير. جدرانه توشك على الانهدام، والأعمدة المائلة تصرخ بالزمن الذي مر عليها. عندما وصلوا إلى الداخل اجتاحتهم هالة من الرهبة. في وسط الدير المهمل رأوا مشهدا كأنه من كابوس. رجل جسيم وطويل القامة، يبدو أعظم ما رأوا قط خلقه، كان مكبلا بسلاسل غليظة تشده إلى الأرض، ويداه مربوطتان إلى عنقه بقيود من حديد، وساقاه مشدودتان ما بين ركبتيه إلى كعبيه. لحظات مرت عليهم وكأن الوقت توقف، لا أحد تجرأ على الكلام، وبعدم وضوح المصير الذي ينتظرهم تجمعوا حول الرجل بخطى مترددة وبصوت مخنوق يمزج بين الرهبة والفضول. قال أحدهم: ويلك، من أنت؟ قال: قد قدرتم على خبري، فأخبروني ما أنتم. أجاب تميم ورفاقه: نحن قوم من العرب، تاهت بنا السفينة حتى وصلنا إلى هذه الجزيرة. بدت على الدجال علامات الاهتمام، وبدأ يسألهم أسئلة غريبة. قال لهم: أخبروني عن نخل بيسان. قالوا: عن أي شأنها تستخبر؟ قال: هل ما زال نخلها يثمر؟ تبادل الرجال النظرات في دهشة، ثم قالوا: نعم، لا زال يثمر. فقال بصوت عميق: أما إنه يوشك أن لا يثمر؟ وتابع بسؤال آخر فقال: وماذا عن بحيرة طبرية؟ قالوا: عن أي شأنها تستخبر؟ قال: هل فيها ماء؟ أجابوا: نعم، بحيرة طبرية ممتلئة وهي كثيرة الماء. رد الدجال بلهجة تنذر بالخطر: أما إن ماءها يوشك أن يذهب. ثم سألهم عن عين زغر. قالوا:
عن أي شأنها تستخبر؟ قال: هل في العين ماء؟ هل يزرع أهلها بماء العين؟ قالوا له: نعم، هي كثيرة الماء وأهلها يزرعون من مائها. ثم قال: أخبروني عن نبي الأميين ما فعل؟ قالوا: قد خرج من مكة ونزل يثرب. قال: أقاتله العرب؟ قلنا: نعم. قال: كيف صنع بهم؟ فأخبرناه أنه قد ظهر على من يليه من العرب وأطاعوه. قال لهم: قد كان ذلك؟ قلنا: نعم. قال: أما إن ذلك خير لهم أن يطيعوه، وإني مخبركم عن نفسي. هز أركان الدير وقال: إني أنا الدجال، وإني أوشك أن يؤذن لي بالخروج، فأخرج فأسير في الأرض، فلا أدع قرية إلا هبطتها في 40 ليلة، إلا مكة والمدينة، فهما محرمتان علي. كلما أردت الدخول إليهما استقبلني ملك بيده السيف صلتا يصدني عنهما. تجمد الدم في عروق تميم ورفاقه، فقد كانوا أمام أخطر مخلوق سمعوا عنه. عرفوا أن لا وقت لديهم ليضيعوه، عادوا إلى سفينتهم وعبروا البحر بأسرع ما يمكن، عازمين على إخبار النبي محمد صلى الله عليه وسلم بما رأوا. وعندما وصلوا إلى المدينة المنورة، ذهب تميم إلى النبي صلى الله عليه وسلم وروى له القصة بأكملها. استمع النبي بإمعان، ثم التفت إلى أصحابه وقال: هذا تميم الداري، كان نصرانيا فجاء فبايع وأسلم، وحدثني حديثا وافق ما كنت أحدثكم عن المسيح الدجال.